اجي اختي، اجي اخاي، تدعاني فقر الدم وما صبتلوش الحال. اجي معايا غادي نحضروا هاد العصير. الا استعملت هاد العصير عمر فقر الدم ما يدور بك. هنا تنشبروا البربه وتنديروها تسلاق، وهنا غادي نضيف معاه الجعده حتى هي تسلاق. هنا الجعده غادي نضيفها في هاد الميكه غير باش تبقى محتفظة على اللون ديالها. وهنا بعد ما غادي نسلقوا هاد الجعده مع البربه، هنا غادي ندوزو نقيوها. هاد الجعده ها هي تسلقت هي والبربه، الجعده بقات محتفظة على اللون ديالها والبربه كذلك. وهنا غادي نضيفو في الخلاط الكهربائي، غنضيفو الجعده والبربه اللي مسلوقين. وعندنا هنايا جوج ديال الكيسان كبار ديال العصير ديال الشين، جوج مغارف ديال السكر، وتنطحنوا كلشي في الخلاط الكهربائي. وهنا تنحصلوا على واحد العصير اللي لذيذ وبنين ومفيد للصحة 100%، بالصحة والراحة. ونوضوا استعملوا هاد العصير.